اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تصرف عنا الوباء والبلاء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم يا نور السماوات والأرض، يا ديان السماوات والأرض، يا رحمن السماوات والأرض، يا قدوس السماوات والأرض، يا مؤنس كل غريب، ويا صاحب كل وحيد، ويا ملجأ كل خائف، ويا كاشف كل كربة، نستودعك عمان وأهلها، رجالها ونساءها، صغارها وكبارها، شبابها وبناتها، وكل المقيمين عليها. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.